بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. الله. فقل سلام عليكم ما شاء الله. فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. الله أكبر. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. الله.
قل الله. الله الله. كتب ربكم على نفسه الرحمة بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. الله أكبر. ما شاء الله شيخ حرك، حياك الله. ما شاء الله سبحانك، رائع، طراوة وحلاوة، الله العظيم. سلام عليكم سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. الله أكبر. ما شاء الله سبحانك يا رب، والله العظيم يا شيخ حرك، لقد حركت القلوب، والله العظيم يا محرك القلوب ويا ملك المقامات، الله يفتح عليك. وكذلك نفصل الآيات. أيوة نعم حقا نعم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. الله أكبر. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله ما شاء الله، الله يفتح عليك. سبحانك يا رب، أحسنت. قل لا أتبع أهواءكم قد إذا وما
الله الله. واذكر الله. قل إني على بينة من ربي. نعم نعم. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به. ما شاء الله جميل. الله يفتح عليك. ما شاء الله شيخ حرك. إن الحكم إلا لله. لا. الله أكبر. إن الحكم إلا لله. أيوة مميز ما شاء الله شيخ حرك مميز. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به. الحكم إلا لله. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ حرك والله العظيم لقد حركت القلوب. ما شاء الله. الله يفتح عليك. ربنا يحفظك. زادكم الله. إن الحكم إلا لله. يقص الحق. أيوة حقا ما شاء الله. يقص الحق الله. وهو خير الفاصلين. نعم الله. يقص الحق وهو خير الفاصلين. اذكر الله. سبحانك يا رب. إن الحكم إلا لله. يقص الحق وهو خير الفاصلين. جميل جميل جدا يا شيخ ما شاء الله. لا تحرمنا من فضلك. زدنا زدنا وعلمنا. قل لو أن عندي ما تستعجلون به
لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. الله ما شاء الله مميز شيخ حرك الله أكبر ممتاز. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. أيوة الله الله أكبر سبحانك يا رب ما شاء الله مميز يا شيخ حرك أحسنتم. ويعلم ما في البر والبحر ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله الله أكبر تكبير تكبير. حياك الله شيخ ما شاء الله أنت فارس القراء يا شيخ حرك ما شاء الله. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. أيوة ما شاء الله غلوشن الجديد شيخ حرك ما شاء الله افتح عليك. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. الله الله ولا حبة في
أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ، أنت تقرأ من قلبك والله، تقرأ وتفسر ما شاء الله. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى الله أكبر. ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده. والله العظيم ما شاء الله ما شاء الله، أنت فارس القرى، أنت النجم اللامع يتلألأ في سماء القراءات ما شاء الله. ربنا يبارك فيك. الله أكبر. سبحانك سبحانك يا رب ما شاء الله. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه يرسل عليكم حفظه ويرسل عليكم حفظه. ربنا يحفظنا جميعا. الله يرسل عليكم حفظه. الله أكبر. حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. الله وهو القاهر فوق عباده. شعشاي جديد، زدنا يا شيخ حرك، لا تحرمنا من فضلك الذي آتاك الله من فضله. وهو القاهر فوق عباده ويرسل
عليكم حفظه. الله، أحسنتم وزينتم ما شاء الله. ذكرنا شكشعشاي ما شاء الله. حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. الله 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 الله، ما شاء الله شيخ حرك، نورت القلوب ونورت هذه الديار ونورت بلاد الهند بتلاوتك العطرة الشاعية الراعية ما شاء الله. تقبل الله. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. حقا وأديت وجودت ما شاء الله. ألا له الحكم، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. يا الله حاسبنا حسابا يسيرا وتقبل الله هذا الجميع. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. مميز ما شاء الله، كان مميز والله العظيم يا شيخ حرك، الله يفتح عليك. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. الله ما شاء الله، جميل جدا. زدنا وعلمنا يا شيخ. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم. الله أكبر، تكبير تكبير. حياك الله ما شاء الله شيخ، لقد نورت هذه البلاد ما شاء الله. قل الله ينجيكم، قل الله ينجيكم. اللهم نجنا مما نحن فيه. الله وإنا على ما نحن عليه من فضلك يا الله يا رحمن. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. الله حياك الله شيخ، كأنك تقرأ وكأنك تدعو الله عز وجل وهو يتقبل الله تقبلين ما شاء الله، يقبل التوبة. الله
ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. الله أكبر. تكبير تكبير. شيخ حركة ما شاء الله. قد تذكرت الشيخ محمد صديق المنشاوي، أنت مجموع القراء ما شاء الله، والله العظيم أنت فارس القراء، وأنت شمس القراء بازغة على رؤوس القراء ما شاء الله. بارك الله فيكم. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت أجملت يا شيخ حرك. تذكرت المنشاوي ما شاء الله. تقبل الله ما شاء الله. بارك الله فيك. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا جماعة ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. الله. جمعت قديما وحديثا ما شاء الله. يفتح عليك. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. صلى الله على حبيبه. صلوا على النبي. لكل نبأ مستقر. لكل نبأ مستقر. أيوة الله. وسوف تعلمون. الله. كأنك تفسر ما شاء الله. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. أيوة رفعات ما شاء الله. تذكرت وجمعت قديما وحديثا ما شاء الله. شيخ حرك الله يفتح عليك. أنت مجموع القراء ما شاء الله ما شاء الله. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. يا سلام. سلم الله. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى. الله
الله. ولكن ذكرى لعلهم يتقون. الله سبحانك يا رب. اذكر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. مميز. الله الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله الله الله. تكبير تكبير. ما شاء الله شكرك. نورت القلوب ونورت بلادنا الهند. بارك الله. تقبل الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله الله أكبر. ما شاء الله. يا قارئ العالم، مستوى العالم، قارئ شاب ما شاء الله. يا محرك القلوب. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يروا أحد. ألم نجعل له عينين. نعم. الله أكبر. افتح عليك. ولسانا وشفتين. الله الله. وهديناه النجدين. ما شاء الله جميل. فلاقتحم العقبة. اذكر الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما
الله أكبر. ما شاء الله شيخ حرك، أنت تقرأ القرآن وتعلم المقامات وأنت تفسر القراءات والقرآن الكريم. ما شاء الله، جزاكم الله. زدنا يا علم وعلمنا يا أستاذ. ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله، تكبير تكبير، الله أكبر. ما شاء الله. والعقبة فك رقبة. نعم نعم، زدنا زدنا. فك رقبة. فك رقبة أيوه مميز ما شاء الله. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة الله أو مسكينا أيوه الله الله. قرد أو مسكينا ذا متربة الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله الله. ما شاء الله شيخ، أبكيت القلوب. هذه العيون تدمع والقلوب تخشع. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صلوا على حبيبه صلى الله على النبي. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما
الله. شيخ لا تحن من فضلك، اقرأ شيخ. تفضل. وحدوا. ما شاء الله. زدنا ما شاء الله. ربنا يبارك فيك، تقبل الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. وحدوا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الله مميز ما شاء الله. والله أكبر. ما شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. الله الله. ولله الحمد. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله أكبر. ما شاء الله شيخ. تكبير. شيخ خرق، هذه القراءات تنشر في العالم مستوى أو في بلاد الهند، وهؤلاء يتصلون به، هم يقبلون جبين الشيخ حرك. ما شاء الله إنهم يسلمون. جزاكم الله. خاصة في مدينة أحمد آباد ما شاء الله إنهم يقبلوا سلام. الله أكبر. الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الأكرم الذي علم بالقلم. بالقلم علم. بالقلم علم. علم الإنسان ما لم يعلم. نعم نعم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. تكبير. تكبير. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. جزاكم الله. ما شاء الله. تقبل الله. تقبل الله منا ومنكم جميعا. بارك الله فيكم.